السلام عليكم ورحمة الله. ليلى عبد اللطيف وتوقعات الأبراج اليوم الثلاثاء الموافق 25 من أغسطس 2026، وإليكم كل التوقعات لجميع الأبراج، حيث تشير ليلى عبد اللطيف وتبدأ ببرج العقرب الذي يميل إلى تذكر المواقف التي تركت أثرا قويا بداخله، سواء كانت جيدة أو مؤلمة. وتنصح ليلى عبد اللطيف برج العقرب: لا تجعل تجربة عاطفية قديمة تحدد موقفك من كل علاقة جديدة. التفكير المستمر في مواقف قديمة قد يستهلك طاقتك ويؤثر في راحتك. قد تشعر خلال الفترة المقبلة بأنك أصبحت مستعدًا لإغلاق صفحة قديمة بصورة أكثر هدوءًا، وربما تدرك أن بعض الإجابات التي كنت تبحث عنها لم تعد مهمة كما كانت من قبل. برج الميزان، والذي يميل إلى تجنب الخلافات قدر الإمكان، ولذلك يفضل الصمت في بعض المواقف حتى لا يسبب ضيقا لشخص قريب منه. وتنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج الميزان: قد يكون الوقت مناسبا للحديث مع شريك حياتك عن أمر ظللت تؤجله حتى لا تحدث مشكلة. الضغط الناتج عن محاولة إرضاء الجميع قد يستهلك طاقتك دون أن تشعر. قد تجد خلال الفترة المقبلة أن التعبير عن رأيك في الوقت المناسب يمنع سوء تفاهم كان يمكن أن يستمر لفترة أطول. برج العذراء، يهتم مولود برج العذراء بالتفاصيل، ويحب أن يؤدي الأشياء بصورة التي يراها صحيحة، لذلك قد يضع لنفسه معايير مرتفعة في العمل والعلاقات وحتى في تفاصيل حياته اليومية. وتنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج العذراء: تجنبوا التعامل مع الاهتمام بالصحة باعتباره مشروعا يحتاج إلى الكمال. قد تتعلم خلال الفترة المقبلة أن بعض النتائج الجيدة لا تحتاج إلى المزيد من التدقيق. أما مواليد برج الأسد فيميلون إلى النظر لما يحققه الآخرون ومقارنة خطواته بما وصلوا إليه، خاصة عندما يشعر أن شخصا في محيطه يتقدم بصورة أسرع منه. وتنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج الأسد: الاهتمام بصحتك يجب أن يكون مرتبطا بما يحتاجه جسمك وليس بما يفعله الآخرون. قد تكتشف خلال الفترة المقبلة أن إنجازا قد تعتبره بسيطا يمثل خطوة مهمة في طريقك. مواليد برج القوس يميلون إلى حب الحركة واكتشاف الأماكن الجديدة، ويجد في السفر فرصة للابتعاد عن الروتين وتجربة أجواء مختلفة. تنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج القوس: إذا كنت تخطط لرحلة أو يوم طويل خارج المنزل، اهتم بالراحة والطعام والماء، ولا تجعل الحماس يدفعك إلى تجاهل احتياجات جسمك. وقد تقترب خلال الفترة المقبلة من تنفيذ رحلة أو تجربة كنت تفكر فيها منذ فترة طويلة. مواليد برج الجدي: يتحمل مولود برج الجدي مسؤولياته بجدية، وغالبا ما يفضل الاعتماد على نفسه حتى في المواقف التي يمكنه فيها الاستعانة بالآخرين. وتنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج الجدي: قد يكون من الجيد أن تخبر شريك حياتك بما يشغلك بدلا من محاولة إخفاء الضغوط حتى لا تزعجه. المشاركة في المشكلات تقرب المسافات وتمنح الطرف الآخر فرصة لدعمك. تجنب تحمل الإجهاد لفترات طويلة، خاصة إذا كنت تجمع بين العمل والمسؤوليات المنزلية دون راحة. قد تجد خلال الفترة المقبلة أن التعاون مع الآخرين يفتح أمامك طريقا أسهل لإنجاز أمر كنت تحاول التعامل معه بمفردك. مواليد برج الدلو يميلون إلى توزيع
وقتهم بين العمل والأصدقاء والاهتمامات المختلفة، وقد يجد نفسه أحيانا منشغلا بأمور كثيرة في الوقت نفسه. ورغم حبه للتواصل والتجارب المتنوعة، فإنه يحتاج إلى مساحة خاصة يستطيع فيها التفكير والراحة بعيدا عن الطلبات المستمرة. لذلك تنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج الدلو قد تحتاج إلى تقليل السهر أو الجلوس الطويل أمام الشاشات. ستدرك خلال الفترة المقبلة أن حماية وقتك لا تعني الابتعاد عن الناس. مواليد برج الحوت، يميل مولود برج الحوت إلى الانتباه للتفاصيل الصغيرة التي قد لا يلاحظها الآخرون، وغالبا ما يعتمد على إحساسه الداخلي عند التعامل مع الأشخاص والمواقف. وتنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج الحوت: إذا شعرت بتغير في تصرفات شريك حياتك فلا تبني موقفا كاملا على إحساس عابر، بل تحدث معه واسأله عما يشغلك. اهتم بإشارات جسمك ولا تتجاهل الشعور بالإرهاق أو الحاجة إلى الراحة. قد تجد خلال الفترة المقبلة أن موقفا كنت تشعر تجاهه بعدم الارتياح يحتاج إلى مزيد من الانتباه. مواليد برج الحمل، مولود برج الحمل يملك طاقة لا تضاهى وإرادة صلبة تقوده دائما للأمام، شجاع ومندفع لا يخشى خوض التحديات مهما كانت. لذلك تنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج الحمل: حاول أن تمنح أفكارك وقتا كافيا قبل تنفيذها. الحماس نقطة قوة لديك، لكنه قد يتحول إلى استعجال إذا لم تراجع التفاصيل. قد تشعر برغبة أكبر في الوضوح، ولن تكون مستعدا للاستمرار في علاقة تقوم على التخمين أو الرسائل المتناقضة. مواليد برج الحمل، وتوقعات قد تحمل لك الفترة المقبلة فرصة لإعادة ترتيب بعض الملفات التي ظلت معلقة خلال الفترة الماضية. مواليد برج الثور، يمتلك مولود برج الثور شخصية عملية وهادئة، يعرف جيدا قيمة الاستقرار والأمان. من أبرز صفاته الإيجابية الوفاء والصبر والقدرة على تحمل المسؤولية. وتنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج الثور قد تصبح أكثر وضوحا في تحديد ما تريده من العلاقة. إذا كنت مرتبطا فربما تحتاج إلى كسر الروتين، أما غير المرتبط فقد يجد نفسه أمام تعارف يتطور ببطء لكنه يحمل قدرا من الجدية. احرص على الحركة حتى إذا كانت طبيعة عملك لا تتطلب نشاطا بدنيا. المشي المنتظم وتخصيص وقت للراحة يمكن أن يساعدك على التخلص من ضغوط اليوم. قد تشهد الفترة المقبلة تحسنا تدريجيا في أحد الملفات المالية أو المهنية التي شغلت تفكيرك. مواليد برج الجوزاء، يعرف مواليد برج الجوزاء بأنهم اجتماعيون بالفطرة، يجذبون من حولهم بخفة ظلهم وسرعة بديهتهم، قادرون على التكيف في أكثر البيئات. ولذلك تنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج الجوزاء: الراحة الذهنية مهمة بالنسبة لك لأن كثرة التفكير قد تستنزف طاقتك. الفترة المقبلة تحمل احتمالات جيدة لتوسيع دائرة العلاقات المهنية. قد تتعرف إلى شخص يقدم لك فكرة أو فرصة جديدة، لا تقلل من أهمية التواصل مع الآخرين. وأخيرا برج السرطان، يتميز برج السرطان بالحنان والاهتمام بمن حوله، وغالبا ما يمنح العلاقات مساحة كبيرة من حياته. ولذلك تنصح ليلى عبد اللطيف مواليد برج السرطان: اهتم بتوازنك النفسي بقدر اهتمامك بالمسؤوليات اليومية. تحتاج إلى قدر أكبر من التنظيم، خصوصا إذا كنت تميل إلى الإنفاق على الأسرة أو الأشخاص المقربين. ساعد الآخرين عندما تستطيع، لكن دون أن يكون ذلك على حساب استقرارك الشخصي. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم والسلام عليكم وإلى اللقاء.